السلام عليكم ورحمة الله. نظرا للطول ديال الأشرطة اللي سبق لينا صورناها، حاولنا أننا نختصروا لي فيديو لو ماكسيموم بوسيبل، يعني يكون فيهم واحد الزمن صغير بزاف باش نقدروا نستافدوا منهم ونقدروا نصيفطوهم في الجروب ديالنا. إذا هنا كتبنا مجموعة من الأمور اللي غنحتاجوها، وهي ما عندهاش علاقة بالإكزرسيس، بلا سوليسيون ديال الإكزرسيس اللي حنا غنجبدو الأمور اللي غنحاولو ناخدوها حنا من الإكزرسيس ديالنا. دونك هذه الأمور اللي عادية كتبناها، وغنحاولو نديرو لا سوليسيون ديال الإكزرسيس 2. كيف ما كتلاحظوا معايا أننا عندنا هنا واحد الجسم اللي سميناه سوليد أ موضوع فوق واحد لو بلون اوريزونتال. هذا لو بلون اوريزونتال هو واحد المستوى افقي بحال السطح ديال الطاوله، بحال شدينا شي جسم وحطيناه فوق الطاوله، فوق سطح الطاوله، او مثلا بحال لاكواس حطيناها فوق واحد المستوى افقي. اذا هنا في المعطيات ديال ليكزارسيس عطينا لو بوين اي اللي هي لو بوين دو كونتاكت، le point de contact entre le solide A et le plan horizontal, ou bien le centre de la surface de contact entre le solide A et le plan horizontal. Donc là, on a le bilan de force. Le bilan de force, le système étudié. Donc le système étudié, c'est le solide A. بالنسبه لي فورس دو كونتاكت، هنا اختصارا كتبنا لا فراز اللي خصنا نكتبوها. دونك لا فورس اكزرسي بار كوا، دونك عندنا فورس دو كونتاكت وحده هي لا فورس اكزرسي بار لو بلون اوريزونتال. دونك هنا لا فورس اكزرسي غنسميو هاد لا فورس هادي ديالنا غنسميوها لا فورس تي مثلا، لا فورس تي اكزرسي par le plan horizontal. Sur le solide A. Donc, بالنسبة les forces à distance. Donc, maintenant, la force de contact, nous avons les forces à distance. Quelle est la force وحدة؟ Il y a la force exercée par la Terre. القوة المطبقة من طرف الأرض على الجسم أو على الجسم الصلب A, le solide, sur le solide A. وهاد لا فورس هادي غنسميوها بالنسبة لينا لا فورس إكزرسي، لا فورس سميوها P. La force P exercée par la Terre sur le plan ou bien sur le solide A. دابا غننتقل لتحديد المميزات ديال كل قوة. المميزات ديال القوة المطبقة من طرف هذا البلان هوريزونتال. إذا لو بوان دابليكاسيون هي طونك هاد لا فورس هادي سي اون فورس دو كونتاكت ريبارتي، غناخد لو سونتر دو لا سيرفاس دو كونتاكت. لو سونتر دو لا سيرفاس دو كونتاكت هي لو بوان I. دونك هنايا لو بوان دابليكاسيون، le point I. La droite d'action, la droite d'action ou la droite IJ, la droite IJ, ou bien la droite verticale qui passe par le point I. Le sens de I vers le haut, de I vers le haut. Donc, هنايا دائما علامة شنو القوة اللي كنهضروا عليها، les caractéristiques de la force T exercée par le plan horizontal. وبالنسبة للانتنسيتي كيف ما عطاوها لنا في ليكزارسيس، أعتقد أنهم عطاونا لا فورس T إيكال 6 نيوتن. دونك هنا شدة القوة T تساوي 6 نيوتن. دابا غننتقلوا للمميزات ديال القوة المطبقة من طرف جاذبية الأرض، وهنا غنكتبوهم بشكل مباشر. علاش؟ لحقاش قلنا ان ثلاثه المميزات الاولى هي ثابته ولا تتغير. اذا لو بوان دابليكاسيون هي
G, le centre de gravité, la droite d'action toujours I, G, ou bien la droite verticale qui passe par le point G, le sens de G vers le bas, من G هو الأسفل, والintensité راه عطاونا l'intensité ديالهم متساويين, دونك هنا P لحقاش القوة P الرمز اللي خدينا هو P, دونك هنا P غنكتب كتساوي 6 نيوتن. باش ننتقلوا للتمثيل، بالنسبة للتمثيل ديالنا عطاونا واحد السلم اللي هو 1 سنتيمتر باش نمثل القوتين، خصني نرجع لهذاك السلم اللي عطاوني، والسلم اللي عطاوني 1 سنتيمتر كيساوي لنا 4 نيوتن، وحنا كنعرفوا ان شدة القوة ديالنا هي 6 نيوتن، 6 ان، وبالتالي هنا غندير العملية الثلاثية، إذا إكس اش غتساوي ليا؟ هي 6 في 1 مقسوم على 4، يعني 6 على 4 اللي هي 1.5 سنتيمتر. إذا القوتين ديالي ولا القوتين المطبقتين على هذا الجسم هذا غنمثلهم بواحد السهم اللي الطول ديالو 1.5 سنتيمتر، ولكن غنرجع باش نمثل القوة المطبقة من طرف الأرض، عفوا القوة المطبقة من طرف الأرض الأصل ديالها هو البوان جي، يعني غنبدا من جي وغنهبط بشكل عمودي نحو الأسفل، والطول ديال السهم غيكون الطول ديالو هي 1.5 سنتيمتر. إذا غنتوجهو من جي ونتوجهو نحو الأسفل، والطول ديال السهم غيكون الطول ديالو 1 سنتيمتر، اللي هي القوة بي اللي غنكتبو الرمز ديالها. باغي ننتقلو للقوة تي. هاد القوة تي ديالنا كذلك الشدة ديالها 6 نيوتن، إذا السهم غيكون الطول ديالو 1 سنتيمتر، ولكن غنشوف لوريجين هو لو بوان إي، دونك غنبدا من هاد النقطة هادي اللي هي النقطة إي، غير غنديكاليها شي شوية على القوة بي باش يبقاو باينين مفروقين. دونك هنا l'origine هو إي، la droite d'action ou bien la direction c'est la droite IG ou bien une droite verticale, et le sens de I vers le haut، يعني غنتوجه من I نحو الأعلى، والسهم الطول ديالو غيكون كيساوي لنا الطول ديال السهم غيكون كيساوي لنا 1.5 سنتيمتر، وهذه هي القوة T. إذا هذا هو لا سوليسيون ديال ليكزارسيس ديالنا، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه، وإلى حصة مقبلة إن شاء الله.